السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية. هذا الفيديو غنحطو متاخر بزاف لان في الوقيته اللي خصني نحطو ما قدرتش نحطو. اولا ما صورتش بزاف، هذه من واحد الناحية وماشي هذا هو السبب الرئيسي. السبب الرئيسي انني ما قدرتش نحطو، ما عرفتش. هذه ثاني من مرة وانا كنهبط للمغرب، ولكن هذه المرة جاتني قصح من المرة الاولى. المرة الاولى كنت 3 سنين عاد هبطت للمغرب، هذه المرة عامين وهبطت للمغرب، ولكن جاتني قاصحة وقاصحه بزاف، ما عرفتش. المهم الحمد لله على كل حال. هنايا كيف ما كتشوفوا كنا تغدينا ديك الساعة من موراها كنا خرجنا شدينا الطريق. كانت اخر غدا مع العائلة خوتي، الحمد لله على كل حال. المهم كما كتشوفوا شادين الطريق هنايا ديال الرباط غاديين لكازا. تاني حاجة اللي ما قدرتش نصور، هذا السبب الرئيسي انني جاتني قاصحة بزاف. والسبب الثاني الثانوي هو كان الله يحفظ، الحمد لله ربي حفظنا ونجانا كاملين، ماشي غير انا ووليداتي، الحمد لله كاملين كاع الناس اللي كانوا في ديك الطيارة. كان واحد الريح قوي بزاف من اسطنبول القيصري، واحد الريح ما نقولش لكم. الطيارة حبست، تعدات ال retard بزاف في السما، يعني شحال وقفات اكثر من ساعة وهي واقفة في السما. تخيلوا كنا ناعسين بقوة الطيارة ما كلها كتزعزع، يعني داك التزعزع ديال الطيارة فيقنا. الله يستر. كان واحد الريح وش غادي نقول لكم، الحمد لله كان وصلنا على خير. ماشي من اسطنبول القيصري، من قربنا لتركيا، قربنا لاسطنبول، لانها وقفات ساعة ولا ساعة وكثر وهي واقفة. من بعد ما كاملاش 10 دقائق، ما كاملاش 5 دقائق، حنايا نزلنا في اسطنبول. وخصوصا ملي بغات تنزل كنقول الله يحفظ صافي راه الطيارة غادا كطيح بشوية. تخيلوا دابا 4 شهور باش جيت انا، ولكن هادشي كان نعاودو لكم والفيديو عاد كنحطوه بحال اللي راني البارح اللي راني عاد جيت، يعني بحال اللي باقي داكشي مأثر عليا، والله العظيم ما كذبتش عليكم. خصوصا يعني ملي شفت هكا الفيديوهات، انا الفيديوهات كنت كنقول زعما ما غاديش نحط انا هذا الفيديو اصلا ما فيهش بزاف، وصراحة ما كنتش بغيت كاع نحطو. المهم قلت علاش لا نحطو باش يبقى حتى هو من الذكريات. كيف قلت لكم صراحة دازت عليا بزاف وتكرفست مع ولادي، لا في المطار لا في اسطنبول لا في قيصري لا في المشي ولا في المشي كثر. الولد الصغير كيتعكس ماشي شد فيا، ماشي يزيد، نبغي نهزو ما كيبغيش يهز، ما كيبغيش نهزو. الساعة اللي كان نبغي نهزو ما كنبقاش كندير الشنطة باش نجرها. المهم اش غادي نقول لكم، الحمد لله على كل حال. كتشوفوا الوجه راه كيضحك، ولكن الداخل الله بوحديته، هو اللي كان وهو اللي عارف شنو عندي الداخل. هنا كانت اخيب حاجة هو الفرق العائلي، خصوصا مع العائلة ديالي. ما كانت سهلة عليا بزاف، ما كانت سهلة عليا، ما عرفتش بحال اللي غادا لتركيا غادا بالسيف، اقسم بالله الا غادا بالسيف، يعني بحال اللي بالسيف عليا وراه بالسيف عليا غادا. تما كاين راجلي، تما كاينين وليداتي، كاين الحياة ديالهم. ايوا المهم الحمد لله على كل حال. هنا كيف ما كتشوفوا ماما كانت كتسناني، كانت شاده المهم الدراري، وكنت انا وبابا كندفعوا ال bagage. في الاول راه ما خلاوش بابا يدخل معانا، ولكن حيت شافوني كنبكي المهم الحمد لله في الاخر المهم قال له صافي يلاه غيسير معاها. كيف ما كتشوفوا هنايا باقي كنتسناو، والحمد لله ما لقيناش مشكل لا من الكيلويات لا في ال bagage ولا حتى شي حاجة، الحمد لله. المهم خوتي وخواتاتي، ما غاديش نقدر نكمل معكم، غادي نخليكم مع الفيديو. كنتمنى انكم تكملوه حتى الاخير. بالنسبة للمطار، لا المطار الاول لا المطار الثاني راني ما صورتش فيه، لانني كنت مرونة مع ولادي، خصوصا ولدي في واحد السن، يعني عامين بحال عاد كنكمل عامين في المغرب، يعني السن ديال الحركات، السن ديال اللعب، خصو غير يجري، خصو غير يلعب، ما عارفش الخطر، ما عارفش خصو يجلس، ما عارفش الهضرة كنهضر معاه، وخصو غير يلعب. المهم بقى بالي غير مع الدراري، وبقى بالي مع الطيارة اكثر لا تمشي عليا، لانها دارت بيا مرة وبقى فيا داك الخوف. وفعلا من اسطنبول لقيصري كانت غتمشي عليا الطيارة في اخر لحظة، في اخر لحظة، في اخر لحظة. شنو نقول لكم، 2 دقائق ولا دقيقة بحال هكاك لحقت انني نلحق الطيارة، لاننا البلاصة اللي كنا كنتسناو فيها كان هذاك هو الباب اللي كنت كنتسناو فيه. من بعد في اخر لحظة بدلوه، ولكن ما علموش بواحد الطريقة اللي مثلا كلشي اللي غادي يمشي انه يسمع يعرف ان راه الباب غادي، راه الباب تبدل. كان واحد ال groupe كبير السياحة، groupe سياحي، ما عرفتش يمكن جايين من الطاليان. والمهم المرشد اللي كان معاهم هضر معاهم، وانا حساب لي راه يعني ما حسابليش ان هادوك راهم جايين معانا، حساب لي هادوك يعني راهم كانوا كيتسناو وهو وراهم الباب فين غادي يمشيو. من بعد كنشوف بقيت غير انا وواحد البنت معايا جالسين كنتسناو الباب دابا يتحل. بقات دقيقة اللي قلت لكم بقات، كنشوفوا الباب باقي ما تحلش، هو الباب normalement كيتحل على نص ساعة. اخر لحظة سولنا غير الولد اللي كيدفع ال bagages وداكشي، عاد صيفطنا للباب، مشينا كنجريو الحمد لله. في اخر لحظة ملي مشينا صافي لقيناهم راه كيعطيو الباسبورات، وقفنا ما كاملاش دقيقة صافي عطينا الباسبورات ديالنا. يعني الحمد لله، الحمد لله ما مشاتش علينا الطيارة. داكشي اللي كنت خايفة منه واللي كان اللي جعلني ما نصور ما حتى شي حاجة، بقى بالي غير مع الدراري ومع الطيارة. المهم خوتي وخواتاتي ما غاديش نطول عليكم اكثر، كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم، وكنشكركم على الدعم ديالكم والمساجات والتعاليق الزوينة اللي كتخليو ليا. نخليكم مع الفيديو، كنتمنى تكملوا حتى الاخير وتخليو ليا شي تعاليق محفزين، شي تعاليق اللي يرفعوا ليا معنويات ديالي، لانها اقسم لكم بالله هاد الساعة راني كنمونطي الفيديو وبحال اللي راني البارحة راني عاد جيت من المغرب. المهم الحمد لله، الحمد لله على كل حال. نخليكم مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. يا لميمة ما تلومينيش، في بلادي ما نقدرش نعيش، ناس بزاف قساو عليا جرحوا قلبي 200 كيلو. يا لميمة ما تلومينيش، في بلادي ما نقدرش نعيش، ناس بزاف قساو عليا قلبي ربي يحن عليا. ما عطاونيش الحق في بلادي، ما بغاونيش ندير ولادي، عذبوني طول حياتي. يا لمي ما تلومينيش، ما عطاونيش الحق في بلادي، ما عطاونيش ندير ولادي، عذبوني طول حياتي. يا لمي ما تلومينيش. خرجت الزودياك في نص الليلة، يا يا ضو البيلة، واش عالي لعبت فينا، يا الموت يتسنى فينا. خرجت الزودياك في نص الليلة، يا يا ضو البيلة، واش عالي لعبت فينا، يا الموت يتسنى فينا. قولوا لأمي عليا ما تبكيش، هي لا عليا ما تسقسيش، الله اللي عالم شنو بيها صاري، سالي المواج يمكن تعطيك اخباري. قولوا لأمي عليا ما تبكيش، هي لا غبت عليا ما تسقسيش، الله اللي عالم شنو بيها صاري، سالي المواج. يمكن تعطيك اخباري. شباب مغبونا وكساو علينا وسط بلادنا، خلاو علينا وسط بحورنا، تيريو فينا يا ميمتي ما تلومينيش. شباب مغبونا وكساو علينا وسط بلادنا، خلاو علينا وسط بحورنا، تيريو فينا يا ميمتي لا تلومينيش. خرجت الزودياك في نص الليلة، يا سيقها يا طول الليل، واش عليا لعبت بينا يا اسبانيا يا بين عينينا. خرجت الزودياك في نص الليلة، يا سيقها يا طول الليل، واش عليا لعبت بينا يا الموت تسنى فينا. قولوا لبلادنا ما تبكيش علينا، في ترابها راح تربينا، لكن بحورها مكتابة علينا، وجوه الشر يقساو علينا. قولوا لبلادنا ما تبكيش علينا، في ترابها راح تربينا، لكن بحورها مكتابة علينا، وجوه الشر يجناو علينا. يا الميمة في بلادي حلمت بزاف، راني نسيت ما عندهاش السلسة، اش بغاو عندنا كاع هاد الناس، ولا علينا كل شي عالسلسة. يا الميمة في بلادي حلمت بزاف، راني نسيت ما عندهاش السلسة، اش بغاو عندنا كاع هاد الناس، ولا علينا كل شي عالسلسة. خرجت الزودياك في نص الليلة، يا صيحة يا ضو لبيلة، واش عليا لعبت فينا يا اسبانيا يا بين عينينا. خرجت الزودياك في نص الليلة، يا صيحة يا ضو لبيلة، واش عليا لعبت فينا يا الموت يا بين عينينا. يا الميمة ما تلومينيش، في بلادي ما نقدرش نعيش، ناس بزاف قساو عليا، جرحوا قلبي 200 كيا. يا الميمة ما تلومينيش، في بلادي ما نقدرش نعيش، ناس بزاف قساو عليا، قلبي ربي يحن عليا. ما عطاونيش الحق في بلادي.